الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارد من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء